القدم، توجهتم إلى التنظيم، توجهتم إلى أشياء لا تمت لا بصلة إلى كرة القدم. أنتم استفدتم كذلك من الإقامة في أكادير، تحدثتم على الأوتيل في يعني في طنجة لم يكن في المستوى. أعتقد بأن يجب أن تقول الحقيقة للشعب المصري، وتقول أنك كنت ضعيفا فنيا، فشلت في أن تصل إلى النهائي. وملي كتكلم بالطريقه ديال انك حصلت على 7 الالقاب، فانت ربما تشكك حتى في القاب مصر اذا نظرنا الى نفس المنطق التي تتحدث به. وشكرا سيد. انا مش هرد عليك عشان انت اسئلتك مش لبقه، ما فيهاش احترام، حتى السؤال اللي بتقوله مش محترم، فانا مش هرد عليك لان السؤال اللي بعد كده بعد الهزيمه امام المنتخب السنغالي كانوا بعض من التصريحات ديالك التي ازعجت الجماهير المصريه والجماهير المغربيه كذلك. اوكي. كونك خلقتي اعذار هي خارجه على نطاق اللعبه انها هي سبب الهزيمه، فشنو التعليق ديالك حول هاد التصريحات؟ شكرا. الحمد لله، وان شاء الله منتخب مصر في الفتره اللي جايه، وكويس ان احنا وصلنا للسيمي فاينال ان شاء الله واللي جاي